أحلى جمهور لقناة شاش التعليمية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بألف خير. انتهينا مؤخرا من دراسة الرصيد اللغوي الفرنسي أو لو فوكابيلار فرونسي، والذي قسمناه على 23 جزء. أخذنا أهم الكلمات التي سوف تستعملونها في حياتكم اليومية ودرسناها معا وبطريقتنا الخاصة. والآن حان موعد تصحيح الأخطاء. مثلا أنا أو أنت أو غيرنا من الناس نرتكب أخطاء كثيرة في محاولتنا بالحديث باللغة الفرنسية، وهذا أمر شائع عند أغلبية الناس. لذا قررنا أن ننشئ سلسلة تعليمية جديدة ومتخصصة في قواعد اللغة الفرنسية أو لا غرامار. ولكي لا أطيل عليكم سوف أترككم مع أول درس، والذي سوف يتمحور حول كيفية تركيب جملة بسيطة لا فراز سامبل. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر الإعجاب ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء حتى تعم الفائدة. فرجة ممتعة. بونجور لي زامي، اليوم غادي نبداو الدرس ديالنا الاول ان شاء الله، واللي قلنا غادي يكون متخصص في لا فراز سامبل او الجمله البسيطه. En règle générale, une phrase se compose de la manière suivante: sujet plus verbe plus complément. كاملين كنعرفوا بان السوجي هو الفاعل والفيرب هو الفعل ولو كومبليمون هو المفعول به. لو سوجي كي دون او فيرب سا بيرسون اي سا نوم، يعني بلا لو سوجي ما يمكنناش نعرفوا ديك الحركه او ديك لاكسيون شكون اللي دارها. لو سوجي بو اتر ان غروب نومينال اللي بالضروره يمكننا نقسموها لجوج ديال الاجزاء. الاولى هي دي نون بروبر، مجموعة اسمية. سون لي برينون، لون دو فامي، لي فيل، لي باي، لي فلور، لي ريجيون اكسيتيرا. وعطينكم من التحت واحد ليكزامبل اللي تقدروا منه نتوما تخرجوا شنو هو لو سوجي. والجزء الثاني هما لي نون كومان، اسم عام. سون توت لي زوتر مو ils désignent des objets, des animaux, des matières, etc. Ils s'accordent en nombre et parfois en genre. واخا قلنا في الاول ان لو سوجي يمكن له يتقسم لجوج ديال الاجزاء. الاولى هي غروب نومينال والثانيه les pronoms sujets. Les pronoms sujets indiquent qui fait l'action évoquée. ويمكننا نقسموهم نتوما لجوج ديال الاجزاء. الجزء الاول او سانغولير اللي كتضمن جو، tu, il et elle. والجزء الثاني او بلوريال اللي كيتضمن حتى هو nous, vous, il et elle. بحال مثلا في ليكزامبل اللي قبل كريم مونج لا بوم. الا بغينا نعوضوها بان برونون سوجي غادي نقولوا il mange la pomme. يعني عوضنا كريم اللي هو سوجي ب il. وثاني حاجه اللي كتكون منها لا فراس من بعد لو سوجي هو لو فيرب او الفعل. En français, les verbes peuvent être classés en trois groupes. Dans le premier groupe, on retrouve toutes les verbes se terminant par er et qui suivent le modèle aimer, à l'exception du verbe aller qui fait partir du troisième groupe. يعني في البريمير جروب كنلقاو كاع لي فيرب اللي كيساليو ب ار على فان، من غير لو فيرب aller اللي كينتمي لو troisième groupe. Par exemple, aimer, jouer, donner et parler. Et pour le deuxième groupe, on constituait toutes les verbes qui se terminent par ir. يعني في le deuxième groupe كنهزو كاع لي فيرب اللي كيساليو ب ir comme finir, choisir et réussir. Et pour le troisième groupe, on rassemblait toutes les autres verbes qui ont des modèles différents. بحال اتر افوار، يعني ما كيساليوش ب ار وما كيساليوش ب اي ار. وثالث حاجه كتكون منها لا فراز هي لو كومبليمون، واللي الدور ديالو لو كومبليمون il complète la phrase. Il annonce la personne ou la chose sur laquelle l'action exprimée par le verbe. يعني مثلا ليكزامبل اللي عطانا في الاول كريم مونج لا بوم، الا جينا نقولوا غير كريم مونج ما غاديش تكمل الجمله. حنا ضروري نعرفوا هاد السيد هذا شنو كلا. باش نعرفوا شنو كلا كنقولوا كريم مونج لا بوم. وهاد لو كومبليمون كينقسم لجوج ديال الاجزاء. اول واحد كاين كومبليمون دوبجي ديريكت اولا كيعيطوا له سي او دي. لو سي او دي est un complément qui se place après le verbe sans préposition et répond à la question quoi ou qui. يعني لو سي او دي كيجاوب على واحد لا كيستيون اللي هي كوا اللي هي شنو وكي اللي هي شكون. المثال اللي عاطينكم من التحت جو مونج اون بوم، الا جينا نسولو جو مونج كوا جو مونج اون بوم. والجزء الثاني اللي هو كومبليمون دوبجي انديريكت اولا لو سي او اي. لو سي او اي est un complément qui se place après le verbe avec une préposition et il répond à la question à quoi ou à qui ou de quoi ou de qui. كما جا في ليكزامبل جو بارل ان منال. منال هي كومبليمون، ولكن باش غنعرفوها واش سي او دي ولا سي او اي غنقولوا جو بارل ا كي مع من كنهضر. لا ريبونس هي جو بارل ا منال. وفي هذه الفقره غادي نعطيكم واحد التمرين اللي هو صغير، هو عباره عن مجموعه من الجمل اللي غادي يكونوا مخربقين. بلاصه لو سوجي كاين لو فيرب، بلاصه لو فيرب كاين لو كومبليمون، وانتم غادي تشدوهم وتقادوهم. غادي تشوفوا ليكزرسيس وغادي توقفوا الفيديو وتكتبوا بالستيلو ورقه وستيلو، ومن بعد غادي نطرح الكوريج.
اذا كان هذا هو الشرح المبسط على الجمله البسيطه او لا فراز سامبل، وما قدرناش نتناولوا بزاف ديال الحوايج حيت الا جينا نشرحوا كلشي خصنا الفيديو يكون طويل وغادي تمل من التفرج ديالو. وبعد ما سالينا الشرح ديال لا فراز سامبل خصنا نعرفوا شنو هما الانواع ديال الجمل اللي كاينين اللي يمكن لينا نستعملوهم في الحوارات ديالنا اليوميه. ولا خصكم تعرفوا كو il y a 4 types de phrases، كاينين 4 ديال الانواع. La phrase déclarative, واللي هي الجملة الخبرية، elle sert à constater ou déclarer quelque chose, raconter un événement ou donner une opinion. وهاد الجملة كنستعملوها بكثرة في الهضرة ديالنا. ثاني نوع كاين هي la phrase impérative أولا la phrase الأمرية. Elle sert à donner un ordre, un conseil ou à exprimer une interdiction. La phrase impérative se termine par une point d'exclamation اللي هي علامة تعجب او باغ ان بوان اللي هي نقطه. هاد النوع ديال الجمل كنحتاجوه فاش كنبغيو نامروا بشي حاجه، بحال لي زيكزامبل اللي عطيناهم لكم لتحت. تيزيفو يعني كنامروه باش يسكت، زي فيرمي لا بورت سيل فو بلي كنامروه باش يسد الباب. والنوع الثالث اللي هو لا فراز اكسكلاماتيف اللي هي الجمله التعجبيه. Elle sert à exprimer des émotions comme la joie, la douleur et la colère. هاد النوع ديال الجمل كنحتاجوه باش نبينوا الشعور ديالنا، يا اما كنكونوا فرحانين يا اما كنكونوا كاعيين. ولا فراز اكسكلاماتيف سو تيرمين بار ان بوين ديكسكلاماسيون. حتى هاد النوع ديال لي فراز كيسالي بواحد علامه تعجب. وفي ليكزامبل جو سوي تيلمون هورو دو تو فوار، يعني انا فرحان حيت شفتك. والنوع الرابع ديال الجمل اللي هي لا فراز انتروغاتيف اولا الجمله الاستفهاميه. Elle sert à poser des questions، يعني الا بغيتي تسول على شي حاجه كتستعمل هذا النوع ديال الجمل. Elle se termine par une point d'interrogation، كتسالي ديما بنقطه استفهام. Par exemple as-tu acheté de la salade، يعني كيسول واش شرا سالاد. ومنين سالينا الشرح ديال هاد لابارتي غادي نعطيكم واحد ليكزرسيس اللي هو عباره عن مجموعه من الجمل متنوعه، وانتم غادي تحددوا اش من تيب دو فراز، واش انتروغاتيف ولا اكسكلاماتيف ولا امبيراتيف. المهم كيف العاده شوفوا ليكزرسيس، وقفوا الفيديو وخرجوه، ومن بعد غادي يجي الكوريج. حتى لهنا غادي يكون سهل الدرس ديالنا نتاع اليوم. نتمنى انه يكون سهل على قلوبكم وتكونوا فهمتوا بطريقه جيده. وما تنساوش انكم تشاركوا لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم وتعاونوا بالبارطاج باش نعطيو الافضل دائما. وفي الاخير اذا اعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر لايك لدعمنا ومشاركه القناه مع اصدقائك حتى تعم الفائده، وقم بتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد وحصري. والسلام عليكم ورحمه الله وبالتوفيق للجميع.